أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى
النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم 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 النصير
النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم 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 النصير
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله عليه وسلم
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
sallallahu alayhi wa sallam, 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 sallallahu alayhi wa sallam.